اختيارهم على موطن أو موضع الداء في قطاع يحمل من الفرص ما يحمل من الأضرار للرسالة الإعلامية محليا ووطنيا ولما لا دوليا. موضوع مداخلتي هو يندرج في إطار ما يسمى بالنوظنة أو لا ريغولاسيون للقطاع الإعلامي أو محاولة تشخيص مواطن الضعف في العمل الإعلامي المحلي بالجنوب الشرقي أو أسم. سننطلق من بعض المحددات أو محددات مفاهيمية أو دي بريسيزيون تيرمينولوجيك. جو سوي ديزولي دونك غنكون تكونوا مضطرين تصبروا معايا حيت تندير هاد لي فاي فيان اونتر لو فرونسي بحكم التكوين اللي كان باللغة الفرنسية السيد الرئيس. خذ راحتك. ميرسي بوكو. دونك غنطلق من هاد التحديدات المفاهيمية وغنكون نبغي نشير لواحد المجموعة من الأشياء اللي لابد من ما يسمى الصحفي المواطن جابي لو جورناليست سيتويان بحكم انه ما عندوش النيميرو دو سون وما عندوش شي كاسكيت بروفيسيونيل اللي تنظم العمل ديالو، هو تيبقى عمل مبادراتي تطوعي، الا ان العمل التطوعي يجب ان يكون في اطار مضبوط. لا يمكن كما قال الاستاذ المتدخل اللي تدخل قبل مني من اكادير هضر على الهوايه، وفعلا يمكن ان اقول ساجازف واقول ان 80% من العمل الاعلامي بالجنوب الشرقي هو عمل هواياتي للاسف. بغيت في هذه التحديدات المفاهيميه اللي تحدثت عليها نربط واحد ما يسمى بالتعارض بين اعلام الخبر واعلام الراي. للاسف لي بلاتفورم او المواقع ما يسمى بالاعلام المواطن في الجنوب الشرقي او الاعلام البديل حسب ما يسمى ان بيش ماركينغ ولا دراسه مقارنه لهم فيما يخص الرساله الاعلاميه، كتلقى ان كيكون خلل للاسف كبير عند ما يسمى بلو ستاف او لو كوميتي دو ريداكسيون او هيئه التحرير ديال هذه المواقع فيما يخص يحسموا بين الخبر والراي. والدليل اللي يمكن نسيقوا وربما لاحظتوه معنا بحكم انتم مهتمين بهذا القطاع الاعلامي، كتدخل دابا غندخلوا في شي زياره الا بغينا نديروا واحد سيمولاسيون او المحاكاه، كتدخل الموقع كتلقى ديك لا زون ديفيلونت ولا سكون ابي ليرغونومي ديال لي سيت ويب ولا ديال لي بلاتفورم ولا لي زانترفاس لانترفاساج دو لانفورماسيون او الوضع في لا بلاتفورم دو ويب او الانترنت، كتلقى تدشين شي حاجه في ورزازات وراها الخبر الثاني كتلقى شي حاجه كتسب في المختار ولا كتسب في شي حاجه غروسو مودو ما كايناش قيمه الخبر. وحتى يديروا في ديك لا زون ديفيلونت اللي كنقولوا اللي ديك لا زون ديفيلونت في ليرغونومي دي سيت او الناس اللي كيديروا لا كونسيبسيون ديال الماده الاعلاميه كيخصوها ان ديك المنطقه تتسمى اون زون ديناميك. سي لافيشاج دو تو سكي نوفيل كي سو شونج دونك ا فراكسيون دو سكوند. تيصدق الاعلامي تيختلط عليه الحبيب بن نبيل كيدير الخبر عن الوزير وراها كيدير ما ندخلش في الاسماء واحد الراي ديال واحد المعلم ولا استاذ في شي قنت كيدير واحد الراي ديالو على انه خبر، وهذاك اللي للاسف كنسميه لافيتيسمون ديال لو فيزيتور. انا كندخل كرائد ولا كزائر لهذا الموقع ديجا خدمت لك لو ماركتينغ باسكو سا كونت كوميم كوم اون فيزيت بالنسبه لو سيت راه سا دغي د لارجون بوغ هذاك لو سيت، وكندخل كنلقى السيت كيهمني انا في الذكاء ديالي كيدير لي الخبر تدشي الوزير وراه واحد الراي من واحد الشخص اكس و يكريك باش نقول ان هاد لا بريسيزيون او هاد التفصيل اعلام الخبر ليس اعلام الراي. هذا الى حد ما بغينا نقولوا واحد قطاعين مختلفين، بحال الا قلنا القطاع السمعي والبصري، راه الراديو عندها قواعدها والبصري عنده قواعده، ولكن فعلا سي د لافورماسيون، ولكن ما نخلطوش شويه ونكونوا شويه الا بغينا نديروا الاعلام الراي راه كاينين لي روبريك وما يسمى الاعمده، وكاين لا زون ديال اللي قلنا ديناميك راه هذيك تو سكي نوفيل تو سكي كيفي لو بوز ولا كياتيغ لوزاجي. هذه للاسف عند شي وحدين ولا يمكن نقول عندك 70% باقي ما ضبطهاش. لا دوزيام بريسيزيون جو فولي فير سي بارابور اعلام المقاولات واعلام المواطن. واحد المره فريمون كنت في نقاش مع واحد الاستاذ انه لا يعقل انك تقول لي راك مناضل وراك كتهز الكاميرا ولا راك كتهز القلم ديالك في القهوه انه يسمح لك كما قلت انت تاخذ خبطه عشواء وكتسمى راسك راه مناضل صحفي. لدي انه جاتني خبر باللي راه السيد مع الرئيس دابا الجماعه يسخط عليه الغد ليه بوت فان دايز ليه يشكر ليه يقول لكم هذا هو الرسول الثاني. باش نقول لكم للاسف ان فعلا وي تو في دو ميليتونتيزم، ولكن تقول لي سوني با دو لونتربرونيا او سي با دو لونتربريز ميدياتيك او المخاوله الاعلاميه، ولكن يمكن تحول اونتربريز بيرسونيل ديالك انك غتلقى واحد القهوه ديال 10 ايام ديالك حيت رئيس الجماعه دور معاك وصدقت انا مشيت ضحيه كاع ما بقيتيش لا كتفورمي لوبينيون بوبليك لوكال لا ناسيونال لا كتحافظ بعدا على داك الصوره اللي قلنا ديال الرساله الاعلاميه في صالون بلاس. هضر الاستاذ قبيله على النوبل ديال الرساله الاعلاميه، غير كما قلت لكم واحد الممارسه اللي
سي با دو لونتربريز باسكو لونتربريز عندها قواعدها يمشي لهاكا وياخذ الترخيص ديالو ويدير مقاوله ويدير فلوس، ولكن الاستاذ عنده غير رئيس جامعه خصو يكتب عليه مقالات علاقات عامه ويدور معاه ويحطها لك في لو سيت ويب ديال الجنوب الشرقي، الرئيس الفلاني اللي ولا شيطان البارح ولا ملاك اليوم. هذا للاسف من بين الاختلالات اللي تتعرف الممارسه الاعلاميه في الجنوب الشرقي. La troisième précision, Monsieur le Président, que je voulais faire, c'est par rapport à l'akhbar ou ما يسمى بالخبر اللي قلنا لا ليتيراتور او ما يسمى بالادب في هذا الشيء ديال علوم الاعلام ولا علوم الصحافه. كتعرف الخبر شنو هو؟ الخبر هو شي حاجه بعدا اللي كيسانسكري دون اون كرونولوجي، تنقولوا شويه حدث ديما او وقع او شي حاجه. هذه بعدا باش كنكاليفيو الخبر. ثاني حاجه شي حاجه اللي كيبخون اون انفيرغور اللي كتجعل منه تطلع بخبر عاجل ولا كتطلع عنصر الجده. فوالا سي سا كي سوسيت لا كيوريوزيتي ولا كيتسنى الاخر واش كاين شي جديد. هنا للاسف كاين اللي كيدخل الاعلام البديل او الاعلام المواطن وكيدير لنا السرد اللي مع احتراماتي له السرد راه جنس ادبي، ولكن ما نخلطوش. راه الجنس الادبي حنا كنعرفوا عاود في ما يسمى بالتصنيف ديال لو سافوار في علوم الاعلام كان كلاسيوه في 800 في لا كلاسيفيكاسيون دي سيما دو ديوي، الوغ كو لو جورناليزم كان كلاسيوه في 70. دونك 70 800 راه بحر من العلوم. الا بغينا نديروا السرد والاداب والجاحظ راه كاين بلاصتو، الروايه وما جاوب. بغينا نديروا الاعلام راه عنده قواعده. دونك هادو هما لي 3 بريسيزيون جو فولي فير بارابور او نيفو كونسيبتويال. المستوى الثاني باغي نهضر على الاستاذ هضر قبيله على الاعلام البديل كفرصه. فعلا لا يمكن ان نتحدث على اعلام بديل دون ان نتحدث على لو كونتكست ديميرجونس او السياق الظهور هذا الاعلام. كما لا يخفى عليكم ان الاعلام البديل او الاعلام المواطن عرف واحد قفزه نوعيه مع اول الظهور ديال ما يسمى بالحركات الاحتجاجيه والربيع الديمقراطي، خاصه سنه 2011 فاش ولا ما يسمى بالتصالح المواطن الشمال الافريقي والمواطن بصفه عامه في جنوب البحر الابيض المتوسط مع السياسه والفعل السياسي. هذا الظهور فعلا ما جايش انه فعلا كاين ما يسمى كيتسنى اللي كنربطها وتيقولوا شي واحد يدبو عزيز انا كنرفضها ودارت واحد ان سيغتان نومبر دو كرونيك او كتابات صحفيه في هذا المجال اللي كنربطها انا ب 20 ديسمبر في تنغير، حيت معهد الربيع الديمقراطي كان في تنغير وليس في سيدي بوزيد ولا اللي كيروج ليه ما يسمى بالاعلام الموجه. الناس ما انتظروش ديك اللحظه باش يخرجوا ان الناس تعتقدوا الاخر. كاين واحد السياق اخر اللي كنسميها اون اوبورتونيتي اللي هو واحد السنه اللي كتحمل من الرمزيه ما تحميل ديال واحد السيد كيتسمى تيم بيرنر-لي اللي هو ما يسمى بلو فونداتور دو ويب 2.0. هاد لو ويب 2.0 سي بحال قلتي دي بلاتفورم اللي كتشوفوا دابا الا رحتوا كتدخلوا لي سيت ويب كتلقاو الفيسبوك لايكي بارطاجي. افون كاين سكون ابيل لو ويب ستاتيك. لو ويب ستاتيك كتشوف لاباج اش تي ام ال ما عندكش ما تفاعل ما والو، كتشوف المضمون عجبك هذاك هو، ما عجبكش كتسد. دابا ولا ما يسمى لو ويب كولابوراتيف ابتداء من 2004 او الاعلام التفاعلي، يمكن تلايكي يمكن تبارطاجي بحال لو ريزو سوسيال سي دو فيسبوك. سي غراس او فيسبوك غراس ا سات لوجيك كولابوراتيف اللي الاستاذ دابا كيولي مستعمل ذاك المضمون الصحفي وهضر عليه الاستاذ قبيلات. يمكن واحد في اعالي زبوره ولا في اعالي تنجان تيولي منتج للخبر، تيقرا لك المغرب وتتقرا لك امريكان وتتقرا لك الصين. دونك ولات هذا ما يسمى الطفره في ما يسمى في لا غوفيرنونس دو الانترنت من ذاك النسق او لو باراديغم كلاسيكي اللي كان هذاك منتج للمعلومه او للماده الاخباريه ولا الماده الصحفيه، وهذا غير مستعمل لها اللي كما كتعرفوا قبل 2004 كنتسناو العالم في القمره باش يجيب لنا الخبر، ما عرفوش شنو واقع في البريد. دابا ما كنحتاجش العالم تبارك الله، كل واحد فينا دابا نعطي له اون بلاتفورم ووردبريس ينتج خبر، نديروا له دو ماركتين سوسيال يقراو له المغرب كامل. ها هو منتج خبر يمكن تسمي وكاله اسامر للانباء. دونك هذه الطفره فعلا اضافت اضافه نوعيه ما يسمى الممارسه الصحفيه واللي استفدت منها 2011 كما قلنا بالحركات الاجتماعيه الاحتجاجيه. هذا بفضل كما قلنا التكنولوجيات الحديثه. هذا السياق فعلا كان كما قلنا كان عنصري فعلا كما تنقولوا بور faire du message ou plutôt d'une matière ou un produit médiatique, il faut aussi et le contenant et le contenu. قلنا له ويب 2.0 مع السي تمبرلي جاب لنا ما يسمى بلا بلاتفورم بور كولابوري في هذا بور بارطاجي هاد لي كونتوني، مي خاصنا اوسي لو كونتوني. لو كونتوني شكلاته كما قلنا هذيك لا ديميسيون اللي كانت عند المواطن عند لو كومان دي مورتيل دي ماروكان ولا ديال الناس ديال الجنوب الشرقي، ولات واحد المصالحه ولا دخل واحد الحماس اللي كان
يمكن نقول كان واحد اون فونجونس او انتقام ما يسمى بداك العنف، او ما سميتها واحد العنف رمزي في الولوج الى المعلومه، او ما يسمى بلا بريزونطاسيون ما يسمى بالصوره الاعلاميه في المغرب. ما كناش او كونت با باش نقولوها اوترومون، ما كناش محسوبين لا كصوره اعلاميه لا كراي لا كشي حاجه اللي كتنظم دوارتين غير تحتاج تغطيه توصل ليها الوطنيات. غروسو مودو باش ما نبابرديش بزاف، ما كناش محسوبين. مع 2011 ولينا كنتحسبوا اوغوزمون بوغ. هذا فيما يخص هذا نحسب لك الوقت ولا بلاش؟ بيان سور. شحال بقى لي السيد الرئيس حيت جو سوي فريمون ايدياليست مزيان واحد 4 ديال اللي بقات. المحور الثاني اللي بغيت نهضر عليه بارابور لا بروفيسيون دو جورناليست سيتويان هو هاد ليدي ديال كما قلنا راه درت بعض الاشارات سميتها لو جورناليزم اونتر لا نوبليس دو لا ميسيون اي لا باسيس دو لا براتيك او سود-است. المهنه الاعلام ومهنه الصحفي بين نبل الرساله ودناءه الممارسه. هضرت قبيله كما قلت لكم حيت ما عرفتش السيد الرئيس يقول لنا الوقت ما غيسمحش، درت ديت انيسيود دوكا، جبت قصصات خبريه من روسيا اليوم وجبت قصص خبريه من واحد الموقع ما غنديرش ما يسمى بلا ديفاماسيون غراتويت لشي سيت راكم عارفينه، ودرت واحد قصص خبريه من هذوك ما يسمى اللي كنسميها واحد القلعات ديال الرداء ديال البريد دوزيام ولا الاولى، وتتقارن الى حيدتي داك ديال روسيا اليوم كتلقى صراحه تتقرا 5 ولا 7 الصوره في القصص الخبريه، حيت كما قلنا القصص الخبريه لو كوا لو كو اي لو كومون. وقع انفجار في منطقه، هذا الخبر. الاخرين للاسف كما كان تيه في 20 سطر ما كتلقاش تغطي غير لي 3 زيليمون، ما طلبناش دابا التفصيل اشنو وقع كيفاش وقع، كيتخلط عليه لو كومون دير لو كومونتير التعليق الصحفي على الخبر، الماده الصحفيه لوبجيكتيفيتي. غروسو مودو هذا دي باش نمشي السيد الرئيس للنقطه الاخرى اللي قلت فاش هضر الاستاذ قبيله على اللي ديال الديمقراطيه وهضر على الارتجال اللي تيوسم الممارسه الاعلاميه في خصوص ديك الجوج فرانك وداك الشيء. انا لا ابرئ احد، الا انه من الواجب القول ان رؤيه الاشياء بموضوعيه يجب القول ايضا ان الوزيره قبل ما تحدث امام الكاميرا خصها تعرف انه كاين واحد التكوين خاص ما يسمى التواصل السياسي وفي الديسكور بوليتيك او الخطاب السياسي. قبل ما تحطي في الميكرو وديروا لك الماكياج راه كاين واحد توت اون سيونس كي في دو ديسكور بوليتيك اي دو لا كومونيكاسيون بوليتيك. كون تو تي بيرمي في لو بلاتو كتسمحي لراسك تهضري بجوج فرانك، لا تنتظرين من المواطن المغاربه يكون في ديك اللحظه يكونوا ملائكه وانت مارستي عليهم التعتيم الاعلامي، وانت بوتيتر واحد هضر كيلكو بار دار شي بارطاج اللي فيه لا ديفاماسيون اللي كنسميها الاعلام الفضائحي، دار واحد الديشي ديال حاشاكم الزبل كيلكو بار، تنهضر على الحيطي واحد ما عرفتش هذيك اشرف فتافيله الحمد من شي برا شحال هذه، يعني الناس تصرفوا معاها بواحد النزعه ديال الانتقام، وحتى انا ضحكات عليا واش وين يديرها بجوج فرانك. هذا ماشي كنبرر الاخرين، فعلا راه كنسمي ما وقع في لي ريزو سوسيو الاعلام فضائحي وما يسمى بلا ديفاماسيون دي زوتر او لاتانت على في بيرسونيل ديال لي زوتر، ولكن ما يمكنناش عاود ناخذوا هاد الناس باللي سو سون دي جون اللي ما تيديروا والو ولا دايرين بلاغريسيون، ولكن حتى الوزيره والساده الوزراء ديال السيد من كيران على راسهم يعرف باللي التواصل السياسي خص يدير واحد لا ميزانيفو فيه ويدير واحد التكوين في التواصل السياسي قبل ما يتجرؤوا على ذاك الميكروفون وقبل ما يتجرؤوا على ذاك التلفازه ولا لي بلاطو ديال لا ديفيزيون. الا سمحتي السيد الرئيس نقطه اخيره بارابور الاشكالات او ما يسمى لا ميزون بيرسبكتيف اللي يمكننا نديروا او الوضع في الرهانات والتحديات. اظن ان اشكال الاعلام والتواصل في الجنوب الشرقي يجب ان يضع بالمغرب حيت كما تنقولوا الجنوب الشرقي ليس الا صوره صغرى عن الصوره الوطنيه للاعلام. يجب ان تضع في الحسبان الحضور المؤسساتي كاطار دو ريغولاسيون. جو سوي ديزولي ما نقولوا هذا ديكتاتوري، ولكن خص لا ريغولاسيون، خص الضبط. الممارسه الهويات هي اللي النشاط خص الضبط ديالها بواحد الانكاية شارج ديال الراي. الا بغيتي تطلق واحد الراي ولا واحد الخبر يقراوه عليك غير 100 واحد فخص اون ريغل، وراه وزاره الاتصال ولا شي مؤسسه خاصه اللي هي تدير داك الجانب القانوني ولا خصها تقعد فعلا. الجانب الاخر ان خصنا ان كولتور ميدياتيك. لا يمكن ان الناس اللي كما قلت تمارس عليهم شتى انواع العنف انه ما عندوش الحق مسكين في الصوره، العنف انه ما عندوش الحق في واحد التكوين، العنف انه ما عندوش الحق في واحد التربيه السلكه تهضر مع هذا اللي كيقول لك انا ما عارفش كاع راسو واش مغربي، عارف راسو كيسيبوتي في دمشق ولا السعوديه، واحد كيسيبوتي في الامريكان ولا الفرنسا، غروسو مودو ماشي مغربي ماشي محمد ماشي فاطمه،
وهادو ننتظر منهم ممارسه اعلاميه. خصو كولتور ميدياتيك، هاد الكولتور ميدياتيك خصها تجي من لي ديبارتمون التعليم، خصها تجي من الثقافه المجتمعيه ديال كما قلنا تعزيزها كالنقاش العمومي حول الاعلام والممارسه الاعلاميه، حيت حنا مشينا لابراتيك ونسينا لا كونسيبسيون دو لا شوز، بحال واحد بنا الضرب بلا لو بلان. هذا اشكال حتى هو يجب اعاده النظر ونمشيو ادو نوصلوا لما يسمى بالحكمه ديال فريدريك هيجل. Les médias doivent s'inscrire, ou l'I'lam يجب أن يكون كما يسمى le moral qui contraint et dans la norme qui oblige. واحد القاعدة الأخلاقية اللي كتلزمك كضمير، وميم طون مع واحد القاعدة وما يسمى لا كويرسيسيون الزجرية اللي لا فعلا دوزتي الخطوط الحمراء خصها الزجر. وفعلا باش نختم السيد الرئيس خصنا نكونوا باش نوصلوا لإعلام هادف وإعلام جدير بالاسم. يجب ايضا ان نرى الاشياء من منظور انه تيقول فريدريك هيجل à défaut de justifier le droit à défaut de fortifier le droit on justifie la force. هذا تنحي لكم على الصوره ديال الناس الاعلاميين مؤخرا داروا واحد المدونه الصحافه والناس مشاو للحباسات، والناس ما يسمى باللب الحوار والنقاش العمومي مؤخرا هو واش العقوبات السالبه للحريه خصها تحضر في وجه الصحفي، وهنا نقاش فعلا مادام ما متعتيش هذاك بالحقوق ديالو كتجي كتمارس عليه السجن كعنف. هذا لا يمكن ان يكون زعما الحل. يجب بعد اننا تنديروا اللي قلنا اديفو دو فورتيفي، خصنا نحصنوا الحق قبل ما نجوستيفيو، يعني نلقاو ذريعه للعنف اللي هو العنف السجني ولا العنف المادي ولا لا، بدون مزاوجه بين الحق المعلومه وفعلا الواجب الضبطي او الواجب دو ريغولاسيون. لا يمكن ان نتصور اي اعلام هادف واي رساله اعلاميه في المستوى. شكرا لك سي انور مزروب، وهو مدون وخريج مدرسه علوم الاعلام. شكرا جزيلا لك. الان غادي نعطي الكلمه للقاعه. ما عرفتش واش نديروا اللائحه ولا نعطيو الكلمه. نتمنى ان المداخلات تكون مختصره، يدخل يعطينا الاسم ديالو المنبر ديالو او المهنه على الاقل ما كانش كيمارس المهنه في الاعلام وياخذ